سلام حبوباتي، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان تكون احوالكم طيبه ان شاء الله. كنبغي نشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التعليقات الايجابيه اللي تتخليو لي. اما بالنسبه للبنات اللي اول مره غادي يزوروا القناه ديالي، كنتمنى انهم ينضموا للقناه ويهجمهم المحتوى اللي كنقدم ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل ما هو جديد. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش تخليو لي اللايك. ما يمكنش انا نهضروا على السلسله ديال السلطات الصيفيه واللي مغذيه ومتكامله ونساو هاد السلطه هادي اللي الاصول ديالها مكسيكيه، تاكوس مكسيكي. يعني حتى شي واحد ما غادي ينكر هاد الحقيقه هادي، يعني السلطه ديالو حتى هي مكسيكيه. غادي نديروا واحد السلطه اللي غادي تكون بمذاق التاكوس، ولكنها غادي تكون خفيفه من ناحيه السعرات الحراريه. بالنسبه للناس اللي دايرين ريجيم و كيبغيو ياكلوا لي تاكوس وما كيقدوش، هاد السلطه غادي تكون مثاليه ليهم. باش تعرفوا المقادير وطريقه التحضير غادي تبقاو معايا لاخر لا فيديو. اما بالنسبه للمكونات ديالها فهي بسيطه واقتصاديه ومتواجده في كل بيت. دابا ان شاء الله غادي ندوزو المكونات بالتفصيل. اول حاجه غادي نحتاجو هي خبز التاكوس اولا خبز التورتيلا. انا هذا صوبته في الدار، عندي مصوبه بدقيق القمح، يعني خديتو لبستو الانمول، يعني ديروا اي مول بغيتو. وعندنا الخس وعندنا قطعات ديال الدجاج. عندنا مطيشه وحده اللي قطعتها وحيدت لها الزريعه وحيدت لها الماء ديالها. وعندي بصله صغيره بيضه اللي قطعتها حتى هي مربعات رقاق. عندي علبه ديال الدرم، وعندي فروماج غابي، وعندي العطريه ديال التاكوس. هاد العطريه اما غادي تاخدوها واجده يا اما غادي تصوبوها في الدار. اهم حاجه في هاد التاكوس هي العطريه، هي اللي غادي تعطينا الطيبه ديال التاكوس. عندنا فيها معلقه ديال الثومه بودغ، ومعلقه البصله بودغ، ومعلقه ديال الزعتر، ومعلقه الكمون، ومعلقه ديال الفلفله حمراء، ومعلقه السودانيه، ومعلقه الملح. هادو هما التوابل، وانا غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. عندي زويته بلديه. اولا غادي ناخذ المول ديالنا اللي حطينا فيه الخبز ديالنا، غادي نرشوه بزويته بلديه، غادي نخليوه يشرب ديال الزويته. من بعد غادي ناخذ الدجاج ديالنا اللي غادي نشرملوه ونخليوه جنب، يعني يشرب واحد شويه، واحد 5 ديال الدقائق على ما نكونوا مشينا شعلنا الفران وردينا الخبز ديالنا يتحمر في الفران. كيف ما قلت لكم هاد العطريه انا غادي نحطها لكم في صندوق الوصف. تقدر نكون هضرت يعني بالزربه، شي واحد ما غاديش يعقل، انا غادي نحطها لكم. بالنسبه لداك شويه د العطريه اللي بقات غادي نديروه على الخبيز ديالنا اللي رشينا عليه الزويته. هكا الخبز ديالنا غادي يجينا منكه مزيان بداك الطيبه ديال العطريه ديال التاكوس، وغادي يجينا لذيذ. من بعد غادي ناخذ الخس ديالنا غادي نقطعوه بهذا الشكل هذا اللي نتوما غادي تشوفوا، يعني ما يكونش غليظ بزاف وما يكونش رقيق، يعني متوسط. من بعد غادي ندوزو نصوبو لا فينيغريت ديالنا. غادي ناخذ شويه ديال الملحه ونص معلقه ديال الابزار، غادي نزيد عليها شويه ديال الزويته الروميه، يعني نتوما غادي ديروا بالمعلقه، انا مسنسه كنصوبها يعني عيني ميزانيه كافيه. بالنسبه للمبتدئات يديروا واحد المعلقه كبيره
ديال الزبيته الروميه، قبلتها معلقه كبيره اما ديال عصير الحامض اما ديال الخل، يعني خل ابيض اولا هاد الخل هذا اللي كاين بالمذاق ديال الحامض. يخلطوها مزيان ويحطوها. هاد لا فينيغريت غادي نزيدو فيها الزويته اللي غادي تشيط لنا منين غادي نشحروا الدجاج ديالنا. ملي غادي نشحروا الدجاج ديالنا غادي يخلي لنا واحد الزويته فيها العطريه ديال الطاكوس، فيها داك لاصوص اللي تيتقلنا الدجاج، هي اللي غادي نزيدو مع لا فينيغريت وغادي نخلطوها مزيان وغادي نحطوها على الخضيره ديالنا من غادي نجيو نقدمو. من بعد هانتوما تتشوفوا من بعد ما تحمر لي الخبز ديالي لواحد المده ديال 5 دقائق حتى ل 10 دقائق، تاهي خديت لا فورم تيجي بحال واحد السليله، تيجي زوين بزاف يعني في التقديم وفكره جديده وفكره يعني ماشي تقليديه، خصوصا الا كانوا جايين عندنا شي ضياف ولا شي حاجه، يعني تتبقى شي حويجه اللي تتجي مزيونه وتتحمر لك الوجه. يعني غادي نخرجوا على داك المألوف، على داك لي سالاد هكاك اللي تنحطوهم في طبيصلات وهكا. اما بالنسبه الى بغيتيو تحطوهم في ديزاسيات، يعني نتوما كانوا جايين عندكم الناس وبغيتيو تقدموا ديزاسيات كل واحد تحطوا له لاسيت ديالو فيها لا سالاد وفيها لو بلا برينسيبال، تقدروا ديروهم في دي مول انديفيدويال، يعني ديروهم في دي مول فرديين وديروا نفس الطريقه وتحطوهم. تيقوني تيجيو فنين وتيجيو زوينين بزاف، ولا حتى لا ديكوراسيون تتكون زوينه بزاف. من بعد هانتوما تلاحظوا راني حطيت شويه ديال الخس، شويه د مطيشه، شويه د البصله، شويه ديال الدجاج. عاوتاني غادي نولي نعاود، غادي نزيد عاوتاني شويه ديال البصله وشويه د مطيشه وشويه ديال الذره. علاش؟ الا درنا مطيشه في دقه ولينا عاوتاني درنا البصله في دقه ودرنا الدجاج في دقه، يعني ما غاديش يجيونا لي كولور باينين، ما غاديش يجيونا العناصر باينين. غادي تجي مطيشه مغطيه لنا الخس مغطيه، يعني حنا خصنا شويه من الحاجه نبقاو طالعين حنا كنديرو باش تجينا كلشي باين فيها. وغادي نخلي واحد شويه ديال المطيشه وشويه ديال البصله وشويه ديال الذره وشي قطعات ديال الدجاج اللي غادي نديروهم في التقديم. هانتوما كما تلاحظوا انا الدجاج ديالي في داك الطبيصل راه كتبان لكم واحد الزويته. هذه الزويته هي اللي هضرت عليها قبيله، هذه هي اللي فيها من السما مزيان بالعطريه ديال الطاكوس وبالبنه ديال الدجاج، هي اللي غادي نزيدها لهاد لا فينيغريت وغادي نرافق بها هاد السلطه ديالي. من بعد هانتوما تتشوفوا خديت واحد شويه ديال الخس درتو في الوسط غير بولا ديكوراسيون، ورشيت الفرomاج هكا بالجنيبات، حيت سمعتين شي تاكوس اللي ما فيهش الفرomاج. وهذا هو الشكل ديالها، تتجيب هاد الجماليه وتتجيب هاد الروعه هادي، وخصوصا المذاق ديالها لا يقاوم. وما يمكنناش اننا نهضروا على لي سالاد اللي تيكونوا هكا غيش ونساو هاد السلطه هادي، وكتبقى كما قلت لكم مثاليه لفصل الصيف. وتقدروا بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يديروها بهذا التقديم هذا، يمكن لهم يرافقوها مع دي تشيبس ديال خبز الطاكوس. الا بغاو يديروا تقديم يعني عادي او بحال دابا كانوا هكا باغا ديال الخدمه بغاو يديوها معاهم، يقدروا يديروا دي تشيبس هكا ديال خبز الطاكوس حتى هو تيجي لذيذ. كنتمنى انها تكون عجبتكم، انكم تجربوها وانكم تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش يجربوها. وكنبغي نشكركم بزاف على المشاهده ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم، وما تنساوش تشتركوا عندي في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. وإلا عجبكم لا فيديو خليوا لي اللايك، وإلا جربتيها وعجبتكم خليوا لي دي كومونتير لتحت. وإلا كانوا عندكم شي تساؤلات اولا شي اقتراحات كنتسناهم في لي كومونتير ديالكم. شكرا والى اللقاء.